هاي كثير بكرهها. Anyways، هالمرة ما نسيت ال toner لان دايما بنساه. بس بتعرفوا في بنت هيك أجنبية يمكن حطت، يعني بس بدكم تعملوا skin care، بس بدكم تعملوا makeup، okay، هاي البنت حطت ال toner مع البرونز هون، okay، رجعت حطت blush، liquid blush مع ال toner وهون. يعني امبارح انا جربتها، صار لي يومين عم جربها، صراحه كتير حلو بيطلع مع ال toner، جربوه. Okay تمام. جبت Cicaplast الاصلي، ببين دغري ال Cicaplast. من قبل ما اجي على هذا البيت نزلت على صيدليه، مش الصيدليه المعروفه بلبنان، لا، من وقتها وقت عرفتها هيك صرت روح دايما عند اكتر صيدليه يعني سوبر مشهوره بلبنان وبيجيبوا ال original، okay. فمهم رحت لعندها وفكرت انه بيجيبوا الاصلي، يعني انتبهوا في صيدليات ما بيجيبوا الاصلي، واذ باخد Cicaplast. فا اول شي ملمس ال Cicaplast يعني هلا حطيته على وجهي، يعني في شوي هيك عرفتوا انه يعني كيف بدي اقول لكم، بس ما هيداك كان عماي، يعني ريحته مش مثل هيدا، هيدا ما فيها الريحه، بس انه يعني هيداك ريحته كانت غريبه غريبه جدا وهيك. ومين نصحني فيه؟ رفيقتي بيشا. فبس اجت لعندي قلها يا عمي ما بعرف غريب هيدا ال Cicaplast ابدا مش حلو، يعني اول شي ما عم حس كاني عم حط شي على صيدليه بشعه. فمهم ما كنت استخدمه كتير، استخدمته مرة بس وقتها شفت شي غلط، يعني ما عادش صراحة حبيت اني استخدم. فرق عن جد سوبر ببين، ببين قد سميكة شو اسمه الابيض هون الكريم، والتاني ببين قد ايه هيك مثل كأنه مي، حاطة مي لونها ابيض، ايه يا يعني يا. فقلت منيح عن جد ما استخدمته الا مرة وهيك. فمن وقتها صرت كتير خاف، يعني ان شاء الله بالصيدلية كمان، ولا اذا بدي اطلب من برا قصص هيك original بسأل 3000 مرة عن الموضوع، عرفتوا؟ يعني كتير صعب تحطوا شي على وجهكم ما يكون لا مناسب لبشرتكم، شي over. يعني اذا بدي البس شي مهضوم ما بدي حتى البس كعب، لانه بدنا نروح مع بابا نتعشى، فما بحس انه في. وين المحارم؟ نسيت. هيدي الاخضر رؤى، الاخضر لشو قلنا؟ خلص حنجربهم كلهم، المهم بتجربوهم كلهم. هلا انا على فكره امبارح كان طلع لي اثنين حبه، وحده هون ايام مبينه، وحده ليكو قد إيه صارت صغيره. هلا مع انه امبارح كانت كمان okay. So مهم كنت عم ارجيكم الاي هي الكاس ال pimples، يعني بس يطلع لكم حبه. جبت من هول، فامبارح استخدمت اصفر ماكو. كمان ما تنسوا امبارح كمان استخدمت الاحمر، بتذكر انه لا بعتقد الازرق، بتذكر انه لل pimples، يمكن للحبه الازرق او الاحمر بتذكر. مهم انت اعملي يعني كل لون 5 دقايق. كيف بتعرفوا اول ما فيق الصبح ما بحب الحلق دغري بلبس حلق، بس ما بعرف ليه ما فيني نام فيهم. وما okay لا من كل لون حنعمل 5 دقايق وارجع لكم. Bye. قد ايه بحب ال skin care، بس قد ايه بحب بس خلص كل شيء ينشف دغري، لان انا ما بحب يعني بدي اقول لكم اذا كيف وقتها تكونوا حاطين lip gloss مثلا ويجي شعركم عليه، فانا بحس هيك انه بحس انه ما بدي يجي شعري ابدا على وجهي. كل ما بدي اعمل skin care بنسى ادور المروحه، المروحه دغري بتخليهم ينشفوا، خصوصا وقت يكون في شوب، مع انه ماني مشوبه. و شو اسمه، وبنرجع بنعمل بنحط كريم على جسمنا و body mist، بنعمل شعراتاتنا كمان، نحط لهم شو اسمه السيروم كرمال ما ينفشوا. واخر شي بلبس.